بصوا بقى النهاردة هنعمل مع بعض من ألذ الكيك بالشوكولاتة بجد. طعمها تحفة تحفة، ومكونات سهلة ان شاء الله تكون كلها في البيت يعني. بس بجد لذيذة قوي قوي، وزي ما انتم شايفين اصلا شكلها يفتح النفس كده ورابعة. الطعم بقى مقولكوش بجد كان طعمها تحفة قوي. تعالوا نشوف كده الطريقة مع بعض، والوصفة ان شاء الله هتكون سهلة، وركزوا كده فيها عشان نعمل الكيكة القمر دي. بص، اول حاجة هتجيبي كده حلة، ماشي، وهتحطي كده كوباية من السكر مع كوباية من الكاكاو الخام الأسباني، ده أحسن حاجة تعملي بيه الكيك بالشوكولاتة. هتحطي كمان نص كوباية من الدقيق وتلات معالق من النشا، يعني كوباية سكر كوباية كاكاو، نص كوباية دقيق، تلات معالق من النشا، كوبايتين من الحليب. حلو كده، او كوبايتين ونص كده زي ما انتم شايفين يعني. المهم صلى على النبي كده وترحموا على جدتي وانتوا بتتفرجوا على الفيديو، وحطوا لايك للفيديو، لان طبعا انا بقالي كتير جدا مش بنزل فيديوهات، فحطوا كده لايك للفيديو. وتجيبي كيس من الفانيليا فضيه في الصوص بتاعك، ومع اللهم صل على سيدنا محمد مكعب من الزبدة، وربع كوباية من الزيت، عشان الصوص بتاعك بيكون بيلمع كده، ما يكونش طافي، فاهمني؟ فتحطي ايه ربع كوبايه كده من الزيت عشان الصوص يكون بيلمع كده وكريمي زي ما انتم شايفين. هتعملي احسن صوص شوكولاته في البيت بجد، جميل جدا واقتصادي لحد ما، يعني مش اغلى من الصوصات اللي بتتباع جاهزه بره يعني. المهم هتجيبي هنا بقى كوبايتين دقيق كبار، مع كوباية من الكاكاو كبيرة برضو، مع نص كوباية من النشا هتدي طراوة جدا جدا للكيك بتاعك. هتحطي كيس من البيكنج باودر، وما تنسيش رشة الملح، اهم حاجه كده رشه ملح صغيره. وتقلبي المكونات الجافه دي كلها مع بعض، ونسيبها بقى كده على جنب. هاتي الخلاط بتاعك، هتحطي فيه تلات بيضات مع الفانيليا، كل بيضه انا بحط لها كيس من الفانيليا، ماشي كده. هنحط التلات بيضات وهنحط الفانيليا. معلش بقى الباب خبط وكده، معلش. المهم بعد ما حطيت البيض والفانيليا، هبدأ احط كوباية ونص من السكر، وكوباية ونص مناسبين جدا للصينية المربعة الكبيرة، بيكون تحفة يعني. هنحط بقى ايه كوباية الا ربع من الزيت، نفس الكوباية اللي احنا بنعاير بيها السكر وكل حاجة، بنعاير بيها الحليب وبنعاير بيها الزيت وكله. وهتحطي كمان كوبايتين من الحليب زي ما قلت لكم، يعني كوبايتين حليب، كوبايه الا ربع زيت، وهتحطي كوبايه ونص سكر، 3 بيضات، الفانيليا. وهنا بقى الخليط اللي احنا عملناه، حطينا عليه الخليط اللي برضو اللي عملناه في الخلاط، وهنبدأ نقلب. ومعايا هنا بقى كوباية من الشوكليت شيبس، عايزة اقول لكم بتسيح في الكيك، وبجد خطيرة خطيرة بجد، طعمها تحفة جدا. اي حد بقى بيحب الشوكولاتة والحاجات دي يعملها. هنا الصينية عملناها بالزبدة وبدرناها بكاكاو، حلو كده، لان دي كيكة شوكولاتة، فبدرناها بالكاكاو، فرن سخن، وهتدخليها الفرن تطلع معاكي بالمنظر اللي انت هتشوفيه دلوقتي. بصوا هشة وطرية وبجد تحفة. هنا بقى معايا في الكوباية دي شفتوا الكيس النسكافيه اللي هو سريعة الذوبان ده، عارفينه انتوا صح؟ هتحطي عليه كده معلقتين من السكر، معلقة صغيرة مع معلقة من القهوة، وتملي طبعا المج كده من الحليب، وبعدين تبدأي ان انت تقلبيه، طبعا هو بيدوب في دقيقة. وبعد كده هتجيبي الكيكه بتاعتك بقى القمر دي، احنا طبعا مش مخرمينها او اي حاجه، هي كوبايه الحليب دي الكيكه هتشربها. بص احنا يعني عملناها في الصينيه كلها، فاهمني؟ اهو بصوا بالمنظر القمر ده. هتجيبي بقى معاكي الصوص اللي احنا عملناه، طبعا بعد ما الكيك هدي، يعني الكيك هدي شويه، هتجيبي الصوص بتاعك. طبعا الصوص ده احنا كنا حاطينه كده في التلاجة شويه عشان يبرد. وزي ما انتم شايفين بصوا شوكولاتة بجد تحفة. احنا حاطين كمان اللهم صل على النبي، لا مش في دي، احنا حطينا الشوكليت شيبس في خليط الكيك، الشوكليت شيبس هنحطه فوق ال الصوص ده. بصوا بقى يا جماعه، عايزه اقول لكم اقسم بالله هتعملي الطريقه دي تحفه، وممكن تعمليها كمان في ايام المدارس دي، عشان تحطي بقى في اللانش بوكس وكده للاولاد وكده يعني. فبجد بتكون جميله جدا مع كوبايه شاي بحليب بقى، مع عصير، مع كوبايه قهوه، اللي انت بتحبيه، بجد روعه. هنا كمان الطبق ده كنا عاملينه الناس يعني وكده، هنبدأ نوديه لهم برضو. بصوا كان شكله جميل جدا. ودي كمان الصينية بتاعتنا، بص تحفة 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 بجد، والله جربوها روعة. تعالوا بقى نقطع كده مع بعض ونشوف.
بجد انا نفسي والله تجربوا الوصفة، هتعجبكم قوي. حطوا بس لايك للفيديو وقولوا لي رأيكم فيها، عشان بجد يعني هي جميلة قوي. نبدأ بقى ماما كده هتقطع الكيك كده معانا. بصوا، انا عايزه اقول لكم ان احنا الايام اللي جايه هنعمل كذا كيكه، بس مش عارفه اصورها ولا لا صراحه، لاني بقى زي ما قلت لكم مدارس وعايزه احط في اللانش بوكس كيك، فاهميني؟ بصوا بقى من جوه، شايفين الشوكليت شيبس يا جماعه سايح ازاي في جوه الكيكه؟ شايفين؟ بجد تحفه قوي. جيبين نوعه بس كويس ومن حد يعني تكوني واثقه فيه ان حاجته كويسه، هتلاقيه صح معاكي في الكيك. بصوا يا جماعه طريه وهشه، وكمان مليانه صوص شوكولاته من فوق ومن جوه بقى. وبص، ما اقولكوش حاجه بجد خطيره، تحفه قوي. اهو زي ما انتم شايفين الصينيه تحفة بجد، وشايفين طبعا السوا الصينية الكيك مش لازق او الكلام ده كله. بجد الطريقة روعة روعة. اهو زي ما انتم شايفين، بصوا الكيك بجد تحفة جدا. جربوا الوصفة ان شاء الله هتعجبكم. ولو عجبتكم بقى متنسوش تحطوا لايك وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات، واستنوني في فيديو جديد. باي باي.